الصعود إلى الكوكب الأحمر أهم حدث تاريخي في علم الفلك لعام 2021 في ظل وباء كورونا. رحلة استغرقت 7 شهور في الفضاء أطلقتها ناسا لاستكشاف الكوكب الجار، قطعت نصف مليار كيلومتر لتهبط بنجاح على سطح المريخ. هل سوف تطير أول طائرة هوليكوبتر في سماء الكوكب الأحمر؟ كيف يبدو الصوت من الكوكب البديل للبشرية؟ المثابرة أكثر المركبات الجوالة تطوراً صنعتها ناسا حتى الآن. هل ستجد الجواب حول إمكانية الحياة على هذا الكوكب المجاور الغامض في حلول عام 2030؟ فشلت معظم المهمات التي أرسلتها روسيا وأوروبا واليابان والهند منذ العام 1960 في محاولات الوصول إلى كوكب المريخ، كما باءت آخر المهمات الروسية سابقا في عام 2011 بالفشل في إطلاق المركبات الفضائية إلى سطح الكوكب الأحمر. أثبت المريخ أنه هدف صعب. وكالة ناسا نجحت في الوصول إلى كوكب المريخ وإطلاق المركبة الفضائية المثابرة في 18 من فبراير عام 2021. ذكرت البي بي سي أن المركبة الفضائية المثابرة بيرسيفيرنس التي أطلقتها وكالة ناسا قبل أكثر من 6 أشهر قطعت مسافة نحو نصف مليار كيلومتر تقريبا منذ أن غادرت الأرض. وضحت وكالة ناسا أن مهمة المركبة الفضائية المثابرة نحو المستقبل ستساعدنا في الاستعداد للاستكشاف البشري للكوكب الأحمر في ثلاثينيات القرن الحالي. تهدف المثابرة إلى البحث عن علامات الحياة القديمة على المريخ وفهم جيولوجيا هذا الكوكب الغامض وحول إمكانية الحياة على الكوكب المجاور. وسوف تقضي المركبة المزودة ب6 عجلات العامين المقبلين على الأقل في حفر صخور على سطح الكوكب بحثا عن آثار تدل على وجود حياة في الماضي. 7 دقائق من الرعب. عملية هبوط المثابرة بيرسيفيرنس على كوكب المريخ، والتي وصفتها وكالة ناسا ب7 دقائق من الرعب. هذه العربة الجوالة هي أثقل ما حاولت ناسا الهبوط به، حيث يزيد وزنها عن طن متري. دخلت المركبة الفضائية المثابرة بيرسيفيرنس الغلاف الجوي لكوكب المريخ بسرعة 12,000 ميل في الساعة. كما نجح الواقي الحراري على المركبة الفضائية بحماية المعدات من درجات حرارة تصل إلى أكثر من 2500 فهرنهايت. وبفضل المستشعرات الموجودة على متن المركبة الفضائية تمكنت من نشر مظلة بعرض 70 قدما في الوقت المناسب، وتم تقليل سرعة المركبة نسبيا. انفصل الواقي الحراري عن المركبة بنجاح وذهب بعيدا، ثم انفصلت المظلة وبدأ الصاروخ الكابح بالعمل على ارتفاع 1.3 ميل فوق موقع الهبوط. وهبطت المركبة في فوهة عميقة يبلغ عرضها 45 كيلومترا بالقرب من خط استواء المريخ تسمى جيزيرو كريتر. كما ذكرت البي بي سي والسي ان ان الأمريكية تعتقد وكالة ناسا أن الفوهة كانت تضم بحيرة عملاقة قبل مليارات السنين. خلال الأيام المقبلة سوف ترسل المركبة الفضائية لوكالة ناسا العديد من الصور، إذ يسعى المهندسون إلى تقييم طبيعة تضاريس المنطقة. المثابرة ليست الوحيدة. تعد مهمة ناسا المثابرة أحد المهمات ال3 التي أطلقت من الأرض في يوليو 2020، من بينها مسبار الأمل الإماراتي ومهمة تيانوين 1 الصينية. وفي مطلع هذا الشهر وصل مسبار الأمل إلى الكوكب الأحمر في 9 فبراير 2021، بينما تبعته مهمة تيانوين 1 الصينية لتصل المريخ في 10 فبراير 2021.